مزيان ديك البصلة تتشلط ليا مزيان مزيان، ومع نينوكس كنحرك بمعلقة ديال الخشب باش ميتشرعش داك النينوكس ولا شي حاجة. فغادي نعاود نطحن القيدة باقي خاصها شوية، نعاود نطحنها باش تجينا تخميرة تجينا عاقدة وزوينة. فصافي هنايا غادي نقسم هاد البصلة الجرمولة غادي نقسمها على جوج، النص الكتير غادي نديرو في التخميرة تاع الدجاج باش يطيب بيها الدجاج، وشوية الآخر غادي نديرو يتشعر، وغادي نديرو مع شعرية صينية، ونديرو توا مع القوام باش شعرية صينية حتى هي متجيش ناشفة تجي مقومة. فكنت هنايا كنديرلكم بعد الطقطقة باش صافي. هنايا دات الجرمولة فهاد البول غنزيد عليه صوي ديال الصويا، وكاين حتى الصوي ديال الصوجا، هادو كيعجبني نخدم بيهم الدجاج، فكيطلقو هاد البنة لي زوينة، فهو اختياري وشوية ديال الهريسة، وغنزيد حتى القوام غادي نزيد البزار، شوية سكنجبير، شوية الزعفران، وشوية قزبر يابس. هدا البزار، جبت البزار كيف قلتليكم، شوية الخرقوم، شوية سكنجبير عفوا سكنجبير، غادي نزيد هدا الخرقوم وشي شوية الهريسة. انا كيعجبني شوية يكون حار، فغادي نزيد شوية ديال الهريسة والطمة ديال التومة، حيتاش انا كانت تقادت لي التومة فعوضت بهاديك الطمة ديال التومة. وهذا القوام ديال الدجاج كيكون فيه قعقلة وبسيبيزة وقوام مخلط ديال الدجاج، وغادي ندير الطمة ديال الزعفران. إلا لقيتو زعفران شعرة هنا كانت قادة ليا فقديت بهاد الطمة هادي. إلا كان عندكم كيف قلتلكم هادو ناري كتمشي ليا الهضرة إلا لقيتو الزعفران زغبة هادو المشرازين من الأحسن توا كيجي بنين صراحة كيبنن، وأنا غنزيدو زويدة باش تجي الجرمولة زوينة. زويدة غيكون كيف قلتليكم اقترحوا عليا فيديوهات باش ان شاء الله نبدا ندير فيديوهات اللي كتقترحوا عليا ونعرف اشنو كيعجبكم واشنو ديرنا. وإلا بغيتو اللي شاهد الفيديو ديروا ابوني باش يبداو يطلعوا لكم الفيديوهات ديالي، وما فيها باس ديروا لي واحد جيم باش تشجعوني ندير فيديوهات اكثر. وشكرا لكم. هنايا غادي نحط الدجاجة ديالي، هنا كنت الدجاجة نديرها في الماء والخل، وهنا كانت الدجاجة بيضة يعني شريتها بحال شريتها البارح وغسلتها وكلشي وخديتها في الثلاجة، حيتاش الدجاج لي كنقولك ديكوليك الدجاج البايت كيكون طري وكيجي فتي، كتجي اللحمة ديالو رطبة بزاف وحتى الصدر كيجي رطب. فأنا كنت كنثقبها تنثقب الدجاجة ديالي كلها هي باش يدخلها القوام، والصدر كنثقبو الصدر
باش تخلي القوام ويجي مقوم وزوين. صافي انا منين بديت ندخل هاد الجرمولة وسط ديال الدجاجة باش طيب الجرمولة ديالها. طيب الجرمولة دجاجة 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 دجاجة. صافي غنجرملها بحال هكا. فأنا غادي نديروها في كويس رينة في كويس رينة في كويس رينة في كويس رينة كويس رينة كويس رينة. وغنزيدو على هداك الجرمولة وغادي نخليوها تشار في الجرمولة ديالها لمدة واحد 5 دقايق نحسو بالرويحة طلعت ديال الجرمولة. يا من الأول تبارك الله كيكون فيها الرويحة غزالة من الأول. غنخليوها تشعر واحد شوية من بعد عاود نزيدو فيها نبللوها نزيدو فيها واحد 2 كويسات ديال الماء ونخليوها طيب. الدجاجة ديالنا طيب. كاين اللي كيعمرها هو الأول عاد كيطيبها عاد كيعمرها. مي انايا لو كان طابت عاود خرجتها وعمرتها وغشيتها غير في الفران بلاصة الزيت وهذا غشيتها غير في الفران وصافي وتعمرت زوين. صافي انا غادي نرد عليها تشعر البصيلة ديالنا وغادي ندوز نسلق الشعرية الصينية. غادي ندوز انا نسلق الشعرية الصينية. كانت شعرية صينية عندي قطعتها بالموس باش رقيق ما تبقاش طويلة بزاف. وهاد الجرمولة ديال البصلة وسميتو غنشعرها عاود نخلطها مع شعرية صينية. غنشعر كنت نقول لكم انا عليت شعرها وترجع لكم. كنت هدا تشعر كيف ما كتشوفوا شعرتها. غادي نزيد واحد شوية ديال القوام ديال الدجاج بديك الجرمولة. هاد القوام ديال الدجاج غتلقاوه عند اي عطار كيبيع القوام وهذا نقولوا ليه الجرمولة ديال الدجاج وغيعطيها لكم كتجي بنينة في الدجاج صراحة. فصافي غادي نزيدو هاديك الطويمة ديال الثومة لديك الجرمولة كتعطيها واحد البنة زوينة. وهاد الطويمة هادي ما قازعاش المذاق ديال الثومة فيها ماشي بحال الثومة صاك يعني كيجي قويزع شوية المذاق هادي لا. غنزيد الصويا هادي ماشي الصوجة صويا بيجو بصراحة كيجيو بنان في الدجاج جربوهم كيعجبني المذاق ديالو. وكاين حتى لاصوص تاع المحار كتجي بنينة بزاف تاهي وكتبنى ليك الماكلة وهذا. فاني كنرجع البصلة وبللت على ديك البصيلة شتيها حتى دابت ليا البصلة كدوب البصلة. فكانت نطفي عليها وغادي نخلطها مع شعرية صينية غنخلطوها كاملة. صراحة الفيديو جا طويل شوية ما فيها بس دردشة ونتعرف عليكم
صافي. وزدت الزيتون، الا ما بغيتوش الزيتون اختياري، انا كيعجبني. فزدت الزيتون خضر مقطع. وهنايا كنت انا راكب ديك المغرفة وما برداتش ليا القلب. فاي وحدة كانت في الكوزينة بلا ما تقولي ليا خلطي بهادي ولا هادي ولا هادي، ما كيبرد ليك الهوايش غير يديك بعدا. ما كيبرد ليا الهوايش غير يديا، هي اللي كتبرد ليك الهوايش في الحاجة. ايوا صافي انا خلطت كلشي بايديا، ومن بعد عادي نعمرو الدجاجة. الدجاج هنا طابت كيف ما كتشوفو، طابت من الداخل، طاب الستير، طاب كلشي. عاد نشدها غنعمرها بشعرية صينية، وهنايا كانت صراحة معرفتش كيفاش نسدها منين عمرت الشعرية، معرفتش كيفاش نشدها، وبقات هكاك خرجت ليا الشعرية من الفران فين دخلتها خرجت. قولوا لي كيفاش نقدر نشد الدجاجة إلا عمرتها، فهمتوني؟ كان عليا وقيلا نعمرها قبل ما تطيب ونطيبها في زعما طيب وشعري ودجاجة حمرا، مي سي بس ما كاين. مرة أخرى إن شاء الله. المهم هو المذاق جا بنين جربوها كتجي زوينة. فصافي انا نعمرها بشعرية مزيان. شفت ندكس بشعرية زيت كتيرة شوية. انا نحطها في اللاطة وغادي ندهنها بشوية الزبدة وشوية الزيت ونخرجها في الفران ونشعل عليها الفوق والتحت باش تحمر لينا وتجي معمرة. انا خديتها في الفران باش تحمر، وغادي نرجع للتخميرة باش تولي عاقدة، ما تبقاش هكا. خصها تزيد فيها دوك الكبيدات اللي طابو وشهد عليها البوضة وخليها تعقد باش تولي متخمرة بحال هاد الشكل هدايا. ايوا بالصحة والراحة. شتي الدجاج جا معمر في الفران وجا زوين، وجربوه وبالصحة والراحة وبسلامة عليكم.